القانون الثاني: الصورة بين الذات والآخر. أنت اثنان، واحد يتوهم أنه يعرف نفسه، وواحد يتوهم أن الناس يعرفونه. جبران خليل جبران. كل منا يرسم صورتين، صورة أمام نفسه وصورة أمام الآخر، ومفتاح التطور يكمن في أن تكون صورتك أمام نفسك دائما محفوظة. ترى نفسك ذا قيمة وأنك عظيم أمام ذاتك، وصورتك أمام الآخر يجب ألا تكون مكترثا بشدة بها. كلما ازددت تعلقا بصورة معينة عن نفسك كنت سجينا لها، وكلما كنت تريد المحافظة على صورة أمام الآخر ازداد صراعك نتيجة تشكلك على ما يريد الآخرون. حين يحاول الطفل الصغير المشي يسقط 100 مرة في اليوم الواحد أمام أعين أسرته، ثم يقوم ويحاول في اليوم التالي 200 مرة. لو فكرت بعمق بهذا لوجدت أنه لا يملك صورة عن نفسه أمام الآخرين، فهو لم يشعر بالحرج أو الخزي أو الغباء أو الفشل لأنهم شاهدوه يسقط 100 مرة، بل لم يكترث كليا لهم ولآرائهم. أما عن صورته أمام نفسه فهو يؤمن بقدرته ويرى القيمة في نفسه، فهو لم يحبط ولم يشعر باللا جدوى ولم يركز على نقاط ضعفه، لأنه لا يملك تصورات مسبقة منطقية عن هذه الأمور، على العكس عنك يا عزيزي القارئ. لو جربت ما قام به ليوم واحد قد تيأس وتشعر بأنك لا تصلح للمشي أو أن رجلك لا تقوى عليه. قاعدة طبية: كلما ثابر في العلاج الطبيعي من يتعرض لجلطة الدماغ عادت أجزاء في جسده من الشلل، رغم أن الأطباء سابقا لم يعرفوا منطقيا أن هذا ممكن، واعتقدوا أن وفاة الخلايا الدماغية تعني أن الشلل بهذه المنطقة لن يزول أبدا. لهذا لا تؤمن بالمنطق الطبي إن كان يحد من قدراتك. يجب ألا نحصر قدراتنا بما يقترحه المنطق الطبي الحالي، فالطب اليوم يسخر مما كان يقوم به الطب قبل 100 سنة، وهذا سيحدث بعد 100 سنة لطب اليوم. شرح تفصيلي ومواقف. صورتك أمام نفسك. الصورة الوحيدة التي يجب أن تحافظ عليها أمام نفسك هو أنك عظيم أمامها وذو قيمة عالية. أي صورة أخرى أمام نفسك قد تجعلك متعلقا بها، وعندما تتعرض لأي حدث قد تشعر بالألم عندما تنهار تلك الصورة. مثال: شخص صورته أمام ذاته أنه شخص مواجه، فجأة مر بموقف لم يستطع أن يواجه به، النتيجة أنه سيتألم ويحبط ويبحث عن أي شيء آخر ليواجهه لكي يثبت لنفسه أنه مواجه، فهو هنا سقط في فخ تعلقه بصورة كونه إنسانا مواجها. لو كانت صورته فقط أنه ذو قيمة لكان سيقيم سبب ردة فعله بعدم المواجهة بهدوء عند انتهاء الموقف، وربما يواجه بشكل متأخر دون الشعور بالدونية والسوء عن نفسه، لأنه يعرف أنه ذو قيمة عالية سواء واجه اليوم أو لم يواجه. قاعدة نفسية: صاحب القيمة يعامل ذاته مثلما يعامل طفله، بتعاطف وتفهم وبقيمة محفوظة مهما حدث خارجيا. صورتك أمام الآخر. كلنا نحاول الظهور بصورة معينة أمام الآخرين. نحن كائنات اجتماعية في النهاية، وما دامت هذه الصورة لا تؤثر على تعبيرنا عن مشاعرنا ولا تكبح من شخصياتنا ولا نملك تعلقا بها فنحن بأمان، لكن إن حدث عكس فعندها نحن في خطر. مثال: شاب يكبت شعوره أمام أبيه ليحافظ على صورة الابن البار، لكنه يشتاط غضبا لإهانات أبيه المتكررة له. التحليل: كبت الشعور آفة، والحدود يجب ألا تسقط مع أحد مهما كان قربه، لكن في حالة الشاب هنا
لأنه متعلق بصورة معينة عن نفسه أمام أبيه وأمام نفسه الابن البار، وهذه الصورة قيدته، فهو يعتقد أنه لو واجه أباه سيكون عاصيا، وستختلف نظرة أبيه له. هو لا يحتمل أن يرى نفسه بهذه الصورة، ولا يريد أن تتغير رؤية أبيه له. مثال: امرأة لا تريد الطلاق لكي لا تظهر بصورة الأم المشتتة لأبنائها أمام ذاتها. تكون الزوجة المقصرة التي لم تقم بكل ما تستطيع لتصون الزواج أمام أسرتها، ولا تكون الإنسانة الناكرة للجميل أمام زوجها، وتكمل الحياة تعيسة مع زوج غير مكترث تزوجها فقط كمؤسسة زوجية، ويعتبر البيت فندقا، ويعيش ازدواجيته بخيانات كل يوم مع فتاة مختلفة. التحليل: لاحظ كيف أنها تحاول الحفاظ على صور وهمية تبنتها من معتقداتها عمن يجب أن تكون، ونسيت الاتصال بشعورها ومعاملة ذاتها ومشاعرها كقيمة. يجب أن تفرق بين من يريدك كمؤسسة زوجية ومن يريد منك رابطة عاطفية، فهما توجهان مختلفان جذريا. قاعدة نفسية: الأذى النفسي الناجم على الأطفال عن بقاء زوجين غير متوافقين معا بعلاقة سامة لأجل الأطفال يفوق بمراحل الأذى الناتج من الانفصال، حيث إن الانفصال لا يشتت لو كان وديا باتفاق بين الأبوين، وكان كل منهما يؤدي دوره كاملا اتجاه الأبناء، ويتعاونان في تنشئتهم بعد الطلاق، بدل أن يتعاملا كأعداء يكره كل واحد منهما الخير للآخر. وفي حال تزوج أحدهما عليه ألا يحرض الآخر أبناءه عليه وعلى الشريك الجديد، بل أن يكون هناك وفاق وتمني للخير في المستقبل. مثال: شاب رغم شغفه بالتصوير وتطوره التدريجي فيه، إلا أنه يريد إكمال التخصص الذي يمقته بالدكتوراه لكي يحقق حلمه في أن ينادى دكتور، وهذا ما يثني عليه أبواه كونه كبقية إخوته حاصلا على شهادة الدكتوراه. التحليل: في مثالنا هنا، بدل توجه الشاب لشغفه ولإتقان وخلق واقع يمثله، توجه للصورة التي دفنت في اللاواعي عمن يجب أن يكون. مثال: شاب اعتاد أن يكبت غضبه إذا سخر منه أصدقاؤه ليحافظ على صورة اللطيف أمامهم ويريهم أنه مستمتع معهم، وعندما يعود للمنزل يعيد التفكير بالمواقف ويكره ذاته. التحليل: من لا يملك قيمة أمام ذاته يضطر إلى رسم صور للحصول على التقبل، فما قام به هذا الشاب مصدره البحث عن التقبل وخوف المواجهة، فإن عبر وواجه قد يخسرهم ويخسر قيمته التي يستمدها من تقبلهم له. مثال: في كل تجمع مع أصدقائه لا يعبر عن آرائه ويفكر كثيرا بكل كلمة يقولها، ويراقب ردات فعله وملامح وجهه وهو يتحدث، ولا يستطيع بدء حوار مع أي شخص غريب جديد على المجموعة. التحليل: لأنه يريد الحفاظ على صورة الشخص غير الغبي، ولا يريد أن يبدو سخيفا أو تافها أو مخطئا، يضطر إلى كبح آرائه وتعبيراته لكونه لا يريد أن يكون عبئا على أحد، فلا يحاول محادثة الغريب الذي لا يكترث بالصورة. سيتصرف كالطفل ويقبل على الحوار والتعبير عن مشاعره وآرائه، ولو كان مخطئا في أمر ما لا يشعر أن هذا يقلل منه شيئا، بل إن الإكثار من الخطأ هو مفتاح الإدراك الاجتماعي. ولو عامله الشخص الغريب بأسلوب غير جيد لن يكترث، لأنه يرى القيمة في ذاته وأن الغريب هو الخاسر، ولن تراوده لثانية مشاعر الرفض، فهو يتقبل نفسه بقوة. مثال: نظرا إلى كونها جميلة بمعايير المجتمع وكل من يقابلها يناديها بالجميلة،
صارت تتوتر حين ظهور أي خدش على ملامحها أو عند أي زيادة في وزنها ولو بشكل بسيط. تنجذب لأي شاب يشعرها بأنها غير جميلة، وتتوتر حيال كل فتاة بنفس مستوى الجمال بمقارنات مستمرة. التحليل: الصورة التي تريد الحفاظ عليها أمام ذاتها والآخر الجميلة صارت مصدرًا للقيمة الذاتية العالية بالنسبة لها، ولهذا تتعرض لاهتزاز كامل من خوف وتوتر وانفعال حين تتغير ملامحها، فالجمال أصبح جزءًا من هويتها. الشاب الذي يعاملها بلا اكتراث تحاول أن تجذبه لكي تؤكد صورة الجميلة، فجزء من هذه الصورة هو كونها قادرة على جذب الجميع، فكيف يمكن لأحد أن يراها وألا يكترث؟ أما الفتاة التي تنافسها في مستوى الجمال فهي تهدد هويتها وصورتها، مما يجعلها تخاف من فقد الصورة. إن اعتمد الإنسان على الشكل الخارجي كمعيار يستمد منه القيمة، لن يشعر يوما بتقبل لذاته، بل سيعاني من لا أمان مستمر على مدار حياته. صورتك الذاتية ومبادئك الشخصية: غالبا ما تكون الصورة التي يتعلق بها الإنسان عن نفسه مرتبطة بحقيقته ومبادئه الشخصية، ولكن يمكن أن يحدث تشوه أو عدم توافق في تطبيقها. يتطلب هذا تقييما مستمرا لصورة الإنسان الذاتية وتحسين طرق التطبيق لتحقيق التوافق بين الصورة والتصرفات الفعلية. مثال: لكي تحافظ على صورة الصديقة المخلصة كانت تبرر دائما الاتهامات المستمرة التي تسقطها عليها صديقتها، وتتحمل كل الافتراضات الوهمية التي تظهر في عقل صديقتها عن كل موقف. التحليل: الفتاة هنا تريد أن تكون صديقة مخلصة، وهذا جزء من مبادئها، لكن هذا لا يعني أن تقوم بالتبرير المستمر لأمور وهمية تختلقها صديقتها في عقلها وتفترضها عن الأحداث، بل يجب أن تواجه صديقتها في أنها لن ترضى بهذا الأسلوب في التعامل، ولا يجب أن تتحمل شيئا مستنزفا كهذا. مثال: كي لا تشعر زوجها بنقص في رجولته كانت تمثل النشوة الجنسية معه، وهي في الواقع لا تنجذب له، لكنه إنسان جيد وهي تريد الحفاظ على مشاعره. التحليل: لكي تحافظ على صورتها أمام ذاتها بكونها زوجة صالحة وتحصل على تقبل زوجها بمراعاة مشاعره على حساب نفسها، هي تخسر نفسها تدريجيا بكبت تراكمي يولد تبلدا شعوريا. فأحد أسوأ المشاعر التي قد يعيشها إنسان هو أن يمثل النشوة الجنسية. كان يجب عليها أن تضع حدودا جنسية وتبدأ بالحوار الجنسي الواعي لتشرح لزوجها وجود مشكلة، وإن لم تحل لن يصلح أن يكمل بهذه الطريقة. تفاصيل الصراع الجنسي موجود في كتابي أعرف وجهك الآخر. معادلة تحليلية شتان بين ما يجب أن نكونه وما نحن عليه بالأصل، وشتان بين ما نعتقد أننا نريده وما تريده أرواحنا بالعمق. وطوبى لمن عرف من هو بالحقيقة وسمع أصوات الروح. عندما يريد الإنسان أن يزيد إدراكه في مجال ما أو يحطم عقدة، عليه أن يخوض الكثير من المواقف، وسيجد نفسه يخطئ كثيرا ويتصرف بغباء أحيانا كثيرة، لكن إن هو تحرر من صورته أمام الآخر أو نفسه لن يدخل بجلد للذات بعد الموقف الذي أخطأ فيه، بل سيتعلم من الخطأ ويستفيد إدراكيا ويكمل. تجربة شخصية: لكي أحافظ على صورة الأول في سنواتي الدراسية كنت أهلك نفسي بالدراسة، وكنت أشعر أن تقبل الآخر لي سيكون من خلال تقمصي لهوية الأول أو المتفوق، وهذا جعلني في خوف مرضي من فقدان هذا المركز الذي سيصاحبه فقدان للصورة والهوية التي حددتها لنفسي، وهذا أشد ما أنا نادم عليه إلى يومنا هذا.
فلأجل الحفاظ على الصورة فقدت الكثير من وقتي وطاقتي في أمور كانت لا تعني لي الكثير وغير متصلة بالواقع، ودراسة مرضية لمناهج لا تنفع. في رحلتي الإدراكية لتخطي نمط السلب اللطيف، مراعاة الآخر على حساب نفسي والانسياق بالمواقف وفق ما يريده الآخر، كنت واعيا بكوني سلبيا لطيفا، وأحاول أن أركب الأحجية الإدراكية المعقدة كما تعرفنا عليها في فصل الوعي والإدراك. أذكر موقفا كنت أتحدث فيه مع مسؤول مطعم، وظهرت علامات السلب اللطيف التي كنت أكره وجودها بشخصيتي، ونظرا إلى أن الإدراك يظهر بشكل تلقائي لم أكن قادرا على السيطرة بشكل كامل على ردات فعلي. وعندما انتهى الموقف كنت في البداية غاضبا منفعلا من جهة لأني صنعت صورة أمام نفسي عن كوني شخصا تخطى السلب اللطيف وأصبح صارما جدا، لكن الموقف أسقط صورتي أمام نفسي. ومن جهة أخرى الشعور بالغضب لكوني ظهرت بهذه الصورة أمام مدير المطعم الذي ربما يراني شخصا ضعيفا الآن. لم أكن أعرف حينها أن الصورة هي عدو للإنسان يستغلها العقل حين يتعلق بها لكي يدخله بجلد اللذات حين يفقدها. جلد الذات إحدى آليات المقاومة العقلية. كنت متعلقا بصورة كوني شخصا صارما لأنني مللت اللطف. حين فقدت الصورة انهارت ودخلت باهتزاز نفسي، غضب، توتر، انفعال. لو كنت أعرف ما أعرفه اليوم لقلت لنفسي: جلد الذات خدعة، ولا تتعلق أبدا بصورة عن نفسك، فرحلة الإدراك ستتعرض فيها بشكل يومي لمواقف تقهرك، فأنت في الإدراك على أرض الواقع مختلف عما أنت بالوعي. وتذكر أنك دائما عظيم أمام ذاتك، وما حصل مجرد آليات تفعلت بشكل تلقائي ويجب عليك تقييمها لكي تتحسن بالمواقف التالية، لكن لا تتوقع أنها ستتلاشى فجأة. وأما عن مسؤول المطعم فلا تهم الطريقة التي رآك بها، فهو لا شيء بعالمك، وهي ليست سوى تجربة لتكون أقرب من نفسك. القانون: الصور تصبح جزءا من الهوية الزائفة التي نصنعها لأنفسنا في هذا العالم، فالهوية الحقيقية الوحيدة التي يجب أن نملكها هي القيمة الذاتية. التشكل على صورة أمام الآخر معادلة خاسرة دائما ومنبع للصراع النفسي، لأن الصورة تعادل كبت المشاعر. خلق صور لنفسك والتعلق بها سيجعلك تعيش متمسكا بوهم مهما حاولت جاهدا سيتحطم يوما ما. تساؤلات وورقة عمل. أريدك أن تأخذ وقتك للتأمل في جميع الحقائق التي تم ذكرها في الأعلى، وللقيام بذلك اسمح لي أن أقدم لك التساؤلات حتى لا يكون كل هذا مجرد كلام نظري. أمسك بورقة وقلم وابدأ في الإجابة عن التساؤلات التالية. السؤال الأول: ما هي الصورة التي ترسمها لا وعيا لنفسك؟ السؤال الثاني: هل ترسم صورة أمام الآخرين؟ السؤال الثالث: هل تعرف أن التحرر من الصورة سيريحك من شتى أنواع الصراع النفسي؟ السؤال الرابع: هل أنت كالطفل مهما سقطت لتمشي لن تفقد قيمتك وإيمانك بذاتك؟